ضايع ولا يدري بهبة شراعه وليت الذي يسمعك بالصمت مسكون يحرم عليها الصوت ويفقد سماعه وليت الذي يسمعك بالصمت مسكون يحرم عليها الصوت ويفقد سماعه وليت الذي يناظرك نظرات بعيون الهم يسرح به كثير اندفاعه وليت الذي يقربك وليت الذي يقربك بالنار مسجون خالد مخلد ما تفيده شفاعه هذه قناعه وليت الذي يقربك بالنار مسجون خالد مخلد ما تفيده شفاعه هذه قناعه قلتها عشق مضمون هذه قناعه غير اي قناعه يا الله يا متعلين فوق هالكون تحفظه في دنياه اليوم الوداع امين صح الله انا نيت شاعر صراحه